طريقة الاي جي ستار. شوف الجهاز هذا اي جي ستار، نفس البرنامج حق اي جي ستار. أي الأجهزة الصينية ومعظم الأجهزة بيستخدم فيها نفس البرنامج. طيب هذا رحنا دخلنا في اي جي ستار، بنعمل ايش؟ طريقة كيف نعمل كوردينيت سيستم. هذه فتح معنا برنامج. شوف دخلنا فين؟ دخلنا في كوردينيت لايبريري. تمام، دخلنا في كوردينيت لايبريري. ايش نسوي؟ هذه حق الكوردينيت سيستم، هذه انا جربته. شايف الفوق هذه 39، هذه في الجهة احساء. طبعا الجهاز ما مشبوك مع جهاز مع هذا، عند الأصحى، الدمام، والحفوف، المناطق هناك زون 39. طيب والزون هنا تحت الرياض وحواليها ايش؟ زون باحة، رياض، إلين قسيم. الزون هو 38 يعني 38. طيب كيف نعمل coordinate system؟ نروح new coordinate system. new coordinate system هذه شوف أنا نسخت من هنا، فتحت هذه coordinate system، سويت ايش؟ نسخ من هنا أو cut. ممكن تعمل ايش؟ ما حفظت عليه، خلاص سويته نسخ. بعدين ايش سويته؟ نفس النظام، ولا أي واحد يبغى يعمل يكتب نفس الشيء. شوف الحاجات هذه المكتوبة يكتبها. ممكن تكتب أي اسم تعطيه اسم ثاني، بس ايش المفروض عشان ايس والنار يزبط معك تكتبها هنا نفس الشيء. أنا أخذته من هناك جبته وركبت هنا. شايف هذه جي اس 84 يو تي ام زون 38. هذه كانت في الأول واحد أنا كتبته يدوي، بعدين تغير من هنا. شوف من هنا ايش تغير؟ تشوز، من تشوز تعمل ايش؟ دبليو جي 84. تمام، سويت هذا كده. طيب هذه الحاجات باقي، هذه سويناها. الحاجات باقي هذه طبعا ما أنا حافظها. خلاص شوف أنا أفتح لكم هذه تعملوها زي ما هي، زي ما موجود هنا في زون، نفس الشيء تسووها. شوف فدخلنا فين؟ دخلنا في زون 38. كيف دخلنا 38؟ هنا كتبنا هذا الشيء نفسه. هنا سوينا من هنا، شوف من هنا سوينا ايش؟ دبليو جي 84. تمام، هذا جاي كذا. شوف هذه تلقائي بيجي لك كذا. بعدين هنا يو تي ام تختار من هنا. شوف يو تي ام في عندك كذا حاجات موجودة هنا. خلاص انت تختار منه ايش؟ يو تي ام. تمام، سنترال ميريديان كم 45. الحاجات هذه زبطت معايا يعني ايش؟ شايف سكيل انت ممكن تجرب عندك، ممكن واحد يشتغل معك، بس هنا زبط معايا ايش؟ 0.996. هذه زبط معايا. انت ممكن تسويها ايش؟ ممكن تسويها واحد، ما مشكل. تجربها شوف لو يجيب معك فرق زيادة 2 سنتي 3 سنتي 4 سنتي ممكن تعملها، تغيرها من هنا. فتعملها كل الإعدادات زي ما هي موجود، باقي كله حاجات. شوف 7 parameters 4 parameters correction parameter height fitting، هذه خلاص زي ما هي close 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 كله. في النهاية ايش؟ الجروميث جير الجروميث هذه خلاص disable، خلاص زي ما هو. تقول تبغى فيها أي تحفظ، تدخل فيها البيانات زي ما هي وخلاص تحفظها. تمام، بيطلع لك كذا. شوف يعني new coordinate system سوينا نفس الاسم اللي جبنا من هناك. من هنا غيرنا ايش؟ هذه أنا بأسويه كذا يعني، بس ما هو بالملي مظبوط. انت تاخذ بالاعدادات اللي اول واللي جبته تاخذه من هناك. تمام، هذا يو تي ام. طيب كان هناك ايش؟ ولا ما متذكر، بس الحاجات هذه تكتبها كده. شوف لما سويته يو تي ام كان اول واحد، هنا صار ايش؟ 9996. تمام، سويها كده. لما اروح احفظها يقول لك coordinate system has exist، يعني هذه بنفس الاسم موجود من اول. لازم تغير اسم عشان تحفظها من جديد، عشان لو لازم يكون مختلف شوية. فخلاص من هنا كنسل. يعني ايش؟ من نفس الكوردينيت سيستم موجود معي من واحد. شفتها تشوفها كيف ايش الاعدادات اللي فيها. دخلنا فيها الاسم هذا تكتبه يدوي كده زي ما هو موجود. تمام، بعدين ايش؟ يعني دخلنا فيها هذه تكتبها يدوي. تكتبها كيف يدوي كده، دسيت عليه تاخذ لك هذا تكتبها كده دبليو جي كل الاعدادات الموجودة. شوف بيست، انا سويته اخذت من هناك سويته بيست. من هنا دبليو جي 48 84. تمام اوكي.
خلاص UTM. لما سويت UTM خلاص هذا يتغير لحاله، راح يغير سكيل. خلاص سويت اوكي. يقول لك تبغى التعديلات اللي سويتها فيها تبغى تحفظها. انا بقول لا، أنا ما ابغى احفظها. خلاص هذه الطريقة سهلة جدا. بعدين ايش؟ لما تروح تسوي جوب بروجكت، رحت الى بروجكت، نيو بروجكت على سبيل المثال. انا سميته، شوف شلته هذا الموجود هذا، كتبت ايش؟ رياض، كتبت رياض بايب بروجكت عندي. تمام. لا تسوي فيها اي تعديل. بعدين ايش؟ اوكي. خلاص سويها، ما تعدل فيها هنا اي شيء. سويت كده اوكي. بعدين ايش؟ تروح ايش؟ بعدين تروح ايش؟ coordinate system. نفس الجاب هو يفتح لك، الجاب اللي موجود يفتح لك. تبغى تغير من هنا ممكن تغير هنا رياض الجوب رياض بايب. اوكي. من هنا تروح coordinate system. عند اي coordinate system ممكن انت سويت واحد coordinate system للرياض، واحد سويته للمدينة، واحد سويته لأحساء والدمام، يعني مختلف. يعني اي واحد على سبيل كم حبة انت سويت كده هنا. خلاص تختاره نفس الشيء. يعني انا بعملها حق الرياض 38 اخترته. خلاص الإعدادات زي ما هي، يعني من هنا غيرته. خلاص سويت اوكي. ثاني مرة اوكي. خلاص كيف اعرف انه coordinate system غير؟ اروح بروجكت، شوف رياض بايب مكتوب ايش؟ بروجكت، ولا WG84 UTM زون 38، هذه كله راح تغيرها. غيرته من وين؟ اول سويته جوب نيو بروجكت زي ما هو، ما غيرت فيها شيء. ممكن تغير من هنا coordinate system هنا. اوكي. خلاص رحت هنا. كيف اعرف؟ شوف هذه الحين سويت جوب جديد. خلاص coordinate system هذا هو موجود للرياض، هذا هو. فهذا هو طريقة سهلة جدا نظام coordinate system كيف تعمل في الأجهزة EG ستار اللي فيها EG ستار، والنظام كوليرا صوت، كل الأجهزة نفس النظام. هذه H6 و H7 و H8 كله نفس النظام اللي فيها EG ستار نفس النظام.